السلام عليكم. استئنافا الفيديوهات اللي كان ديفيزيو concernant la déclaration en détail وبالخصوص على الفورمول وبالضبط على les cases qui contient ce formule. Alors كنا وصلنا في الفيديو الأخير لا كاز نيميرو 9 من بعد ما شرحنا في لا كاز نيميرو 8 بلي ça concerne ou bien l'importateur ou bien destinataire. Alors دابا حنايا في لا كاز نيميرو 9 وقلنا حنايا هاد الفورمول il contient 41 cases. Case numéro 9 autres personnes concernées. وهنايا كنبغيو نقولوا على ان هاد لاكاز il est spécialement pour la caution. Cette case peut recevoir les mentions relatives aux cautions. عندنا caution mixte, caution bancaire, caution entreprise, caution morale, caution engagement des sociétés exportatrices, aux donneurs d'ordre et internationaux, et ainsi de suite. Alors, il a vraiment des petits exemples à les cautions. On a caution sur engagement des entreprises exportatrices. Ça veut dire, la société la caution. Ou la caution, bien sûr, qu'est-ce qu'on a les régimes suspensifs. يعني في les athées وكانت كتكون حتى في exportation temporaire. ولكن دابا l'exportation temporaire كيعطيو لهم dispense de caution. Alors ملي كيكون كيسجل déclaration كيعطيوها كي mentionné اولا كليكي على لا كاز اللي هي لا caution dispense de caution. دابا حنا كنهضروا غادي نعطيو دي زيكزامبل في لي زاتي. هذا لي زاتي دي زومبالاج. الوغ هاد لا سوسيتي هادي عندها sur engagement des entreprises exportatrices. والديوانه كتعطي لهم هاد ان كود اللي كيبقى ديالهم هادي لا دات وقتاش كانت شبرت هاد لا كوسيون هادي ديسيزيون كتعطى سور ديسيزيون ولا دات ديالها ولو نيميرو ديالها هو هذا لو نيميرو 2016 000024 ولا دات وقتاش شبروا هاد الكوسيون. وهاد لا كوسيون هادي ما كتجيش وكتعطى هيدا دي لو ديبي. هادي حتى كتجوز من مرحله لا سوسيتي كتكون كتعمل دي زيكسبورطاسيون وعندها واحد لو شيفر دافير اللي يونا دي كونديسيون بوغ افوار سات كوسيون لا. ومن بعد حتى كيخدم بعدا وكيعمل واحد لو شيفر دافير وكيخدم بلي كوسيون بونكير ومن بعد كيخدم بلي كوسيون ميكست عاد يقدر يوصل للمرحله اللي كتكون الديوانه عطاتو لا كوسيون سور انغاجمون يعني هو لونغاجمون راسو. كاين عندنا واحد تيب دونغاجمون اخر دو كوسيون اخر هو كوسيون بونكير هو هذا. الوغ هاد لامبورطاتور هذا دائما في الريجيم دي زاتي دومبالاج كيكون كينزل هذاك الفلوس في لا بنك كيعمل واحد لا لين دو كوسيون. الوغ هاد درواي تاكس كونسيرنون هاد لا مارشونديز سولون لا فالور هاد لا ديكلاراسيون هادي لو طو ديالها كيبقى عنده منزل في لا بنك كيكوسيونيولو لا بنك حنا كنكونو ديجا مونسيوني اون مونسيوني لا بنك عندنا بحال هذا عنده سي ا ام كام كريدي اغريكول ماروكان. الوغ كيكون ديجا حنايا كيعطينا لا بنك في غادي يعملوا لو كوسيون ودابا رجع مانويل كنا كنديو لا ديكلاراسيون فورمول كامل كنديوها للبنكه وكيطبعوا لنا وكنديبوزيوها فيزيكمون à la douane. Maintenant, puisque c'est le temps de dématérialisation de la déclaration et le dépôt physiquement caché, alors la caution رجعت حتى هي par système. يعني la banque qui valide لنا la caution من عنده. كاين un autre type اللي هو غادي نشوفو comme exemple هو la consignation. La consignation هي ديك الدروات كنخلصوها درواي تاكس بيان سور درواي تاكس
د لا دوان كنخلصوهم للديوانه وكيعطيونا عليهم كيتونس. الوغ حتى كيوقع ليكسبور وكتسولدا هاد لاطي هادي دائما في الريجيم ايكونومي كنقولو حنايا، كتسولدا هاد لاطي هادي من بالكونتيتي اللي دخلت كامله ولا فالور ديالها كيرجع زيرو. الوغ اون دوموند لو رومبورسمون. بار كونتر عندنا في لا كوسيون بونكير كنتسناو هاد السولدا، يعني اون فوا لي زيليمون كاملين كيبقاو زيرو، يعني كيخرجوا هادو اليكسبور ولا شي حاجه. الوغ ديك الساعه كنطيحوا لها المال لوفي وكنديوها للبنكه وكنرجعوا ديك الفلوس اللي كانت كوسيون. بيان سور لي اون دي زاجو اللي البنكه كتقطعهم للكليان، ولكن كيبقى هذا. دابا حنا هاد لي كوسيون عطينا عليهم دي زيكزامبل، هادو سو سون دي زيكزامبل، هادو سو سون دي زيكزامبل. اما غادي نقدروا نشوفوهم بالتفصيل لي تيب دي كوسيون اللي كاينين. الوغ غنرجعو نشوفو لا كاز نيميرو 10، هو لو نو اوريزون سوسيال ادريس كومبليت دو ديكلارون. او ميم طون هادي كنا نهار اللي شفنا كنا كنعرفو بالديكلارون، قلنا على ان الاسم ديالو كيكون مونسيوني sur la déclaration, sur la DUM, وكيكون le numéro d'agrément حتى هو والrépertoire. Lorsque le déclarant est le propriétaire de la marchandise, ça veut dire ما كيكونش déclarant transitaire، كيكون le déclarant هو مول لا سوسيتي. مثلا une société quelconque عندها كيكون هو opérateur راسو. Alors lorsque le déclarant est le propriétaire de la marchandise, il est déjà mentionné soit dans la case numéro 2 يعني الفوق بحال هو ملي كيكون importateur، او لا soit dans la case numéro 8 en tant qu'importateur. ملي كيكون exportateur كيكون الاسم ديالو في النيميرو 2، ملي كيكون importateur كيكون في النيميرو 8. Dans ce cas la case numéro 10 comportera selon le cas la mention voire case numéro 2 ولا voire case numéro 10. يعني في الوقت اللي كيكون هذا اكسبورتاتور كيكون في لاكاز نيميرو 2، وملي كيكون امبورتاتور كيكون في لاكاز نيميرو 8. الوغ الا بغينا نشوفو دي زيكزامبل في لاكاز نيميرو 10 هو هذا، ها هو ديكلارون، ها هو ها النيميرو دو ريبرتوار، ها النيميرو داغريمون بليتو هو هذا النيميرو دو ريبرتوار، هذا اكسبور، ها الاسم دو ديكلارون، ها لادريس ديالو. الوغ في جميع لي ديكلاراسيون نيميرو دو ريبرتوار بوحدو هو اللي كيتبدل، هذا الامبور وهذا حتى هو الامبور، هذا هو النمرة لي ريبرتوار اللي كيتبدل. الوغ لو نيميرو داغريمون il reste فيكس، و لو نيميرو وهنا غير النمرة د لاكارت ناسيونال هادي د لاجون اللي كيكون سيزا هاد لا ديكلاراسيون ولا شي حاجة. الوغ الا لاحظنا كنجبرو جميع لي ديكلاراسيون لي ديكلارا un transitaire, il porte le numéro d'agrément plus un numéro de répertoire. ندوزو la case numéro 11. La case numéro 11 هو le pays de provenance, nom et code. Le nom et le code du pays de provenance. Les codes des pays حتى هما باش كتعرفو كيكونوا كاين واحد لا ليست اللي كتمونسيون هو هذا لا كاز نيميرو 10. هذا في الوقت اللي كيكون اكسبور لا كاز نيميرو 10 هي هذه، بليتو نيميرو 11 هي هذه بيو دو بروفونونس، يعني من مشى السلعة هي هذه. قلنا لا كاز نيميرو 10 هي ديكلارون. الوغ لا كاز نيميرو 11 هذا في الاكسبور كيكون لو بيو دو بروفونونس، يعني اخر نقطة اللي خرجت منها السلعة في نقطة العبور. و بار كونتر ملي كيكون مثلا الامبور ها هي ليسبان هي دخلت من الخسيرات. الوغ ليسبان هي هادي، والكود دو بيي هو هذا بيان سور اسبان، فهمتيني هذا دائما كيبقى اسبان، ماشي هو لو بيي دوريجين. لو بيي دوريجين عاد نشوفوه، بيي دو بروفونونس هو اخر نقطة عبور جمركية اللي جازت منها هاد السلعة هادي، فهمتيني بحال هادي. ها هو دابا هاد السلعة هادي جات من فرنسا، فهمتي هادي جات من فرنسا. بار كونتر ان هادي
آخر نقطة اللي انطلقت منها هي إسبان، وهذه هي هذه حتى هي آخر نقطة جات منها هي إسبان. إلا لاحظتي هذا بيي دو بروفونونس إسبان، بيي دوريجين إسبان. هذا بيي دو بروفونونس فرنسا وهي بيي دوريجين إسبان. هذا العكس، هذا بيي دو بروفونونس إسبان و بيي دوريجين فرنسا. ألوغ بيي دوريجين هو بيي ديال لا مارشانديز لا فابريكاسيون. هذا في الكاز نيميرو 13 هي هذيك احنا شفناها. بار كونتر عندنا هاد لاكاز هادي 12 راه ما بقاتش خدامه، لان هذا كان كيكون فيها ان كود او بيان دو لامبورتاتور دو ليكسبورتاتور استغناو عليه. دابا الروجست كوميرس هو كل شيء، ولي سي او بيان سور وليدونتيفيكاسيون فيسكال. الو هاد لاكاز بيضا خصهم الحقيقه في الديكلاراسيون يستغناو عليها ويشوفوا شنو غادي يعملوا فيها، حيت لاكاز نيميرو 12 بحال قلنا غير النيميرو دو كود لامبورتاتور ولا ليكسبورتاتور. Alors le numéro d'importateur exportateur au fichier des opérations du commerce extérieur, le cas échéant attribué par le ministre chargé du commerce extérieur. Alors la case numéro 13 حنا قلنا هي le pays où la marchandise est fabriquée. نكتفي بهذا القدر، وإلى الفيديو المقبل إن شاء الله، ولا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.